شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. اللهم أبطل السحر يا معشر الجن، قد استكثرتم من الإنس. اخرج يا عدو الله، اخرج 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 يا عدو الله. والله أنا تتحرك بآيات الله. اللهم أخرج هذا الجن في الجسد، اللهم أخرج الجن في الجسد، اللهم حرق من أدبر واستكبر وحسد وعقد. الله أكبر الله أكبر على كل حسد، الله أكبر على كل حاسد إذا حسد، ومن شر نفاسات في العقد، الله أكبر على كل حسد والعين والسحر، الله أكبر على كل حسد والعين والسحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم، اللهم أخرج، يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، أم يحسدون الناس يحسدون. الله أكبر على كل جن العاشق، الله أكبر على كل جن عاشق يسكن في الرحم. اللهم حرم من أدبر واستكبر وحسد وعقد. شو اسمك يا عدو الله؟ والله أنا تتحرك بآيات الله. اللهم عليك باليهود والنصارى والصليبيين والبوذيين، اللهم عليك من تسلطوا بالسحر على عبادك عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. شو اسمك يا عدو الله؟ شو اسمك يا عدو الله؟ إيش اسمك؟ اخرج يا عدو الله. والله أنا تتحرك بآيات الله، والله أنا تتحرك. أنت جاء من السحر والحسد، جاء من الحسد والسحر. اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله، اخرج يا عدو الله. بسم الله الله أكبر على كل حسد، على كل سحر، على كل سحر مأكول. هل هذا سحر مأكول؟ سحر مأكول والمشروب أو مشروب. سحر المدفون، سحر البحار، سحر المدفون، سحر النار أو سحر القبور. الله أكبر على كل حسد، على كل سحر. اخرج يا عدو الله. في أي مكان أنت ساكن، في أي مكان، في هذه المرأة، في الجسد أو في الرأس أو في الرحم أو في الأكتاف أو في الصدر أو في القلب. إيش مكانك في الجسد؟ في الكبد، في المعدة. سبحان الله، هذا سحر مأكول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد. اللهم حل كل عقد الرحم، اللهم حل كل عقد الأرحام. اللهم أبطل هذا السحر تعتيل الزواج، اللهم أبطل السحر تعتيل الزواج، اللهم أبطل السحر تعتيل الزواج، اللهم أبطل السحر تعتيل الزواج، تعتيل الزواج، تعتيل الزواج، تعتيل الزواج، تعتيل الزواج. اللهم أبطل الجن العاشق يسكن في الرحم. هذا سحر مأكول، سحر مدفون، سحر مدفون في المخابر أو في البحر أو في البحر. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أبطل السحر المدفون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس. يا معشر الجن اللهم أخرج هذا الجن في الجسد، هذا الجن العاشق، هذا الجن العاشق، هذا الجن العاشق. بسم الله الله أكبر، بسم الله الله أكبر على كل جن عاشق. بسم الله الله أكبر، الله أكبر على كل جن عاشق. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله، لا قوة إلا بالله، لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. كلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا سحر؟ هل هذا سحر أو حسد؟ هل هذا السحر سحر مأكول؟ سحر مدفون؟ سحر مدفون؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. شو اسمك؟ شو اسمك؟ ها؟ شو اسمك؟ ميمون؟ يعني هذا اسم أصلي؟ ميمون. أنت رجل؟ ها؟ رجل. متى جاء؟ 6 سنة؟ 6 سنة. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أخرج أم لا؟ أخرج إن شاء الله. أنت مسلم؟ نصراني؟ يهودي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. أخرج يا عدو الله، أخرج من الرجل. أخرج. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. حل العقد، حل العقد، عقد الرحم. حل لا إله إلا الله. حل عقد 5 أو 7؟ 5؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. حل سبحان الله. لا إله إلا الله. أخرج. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الرب من العباد، حسبي الخالق من المخلوق، حسبي الرازق من المرزوق، حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله
رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله حسبي الله ونعم الوكيل حسبي الله ونعم الوكيل لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم أبطل هذا الجن اللهم أبطل الجن العاشق جن العاشق اللهم أبطل الجن العاشق اللهم أبطل الجن الساحر أنت ساحر أنت ساحر أنت ساحر لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم أبطل هذا الجن الساحر هذا الجن الساحر جن الساحر جن الساحر جن الساحر جن الساحر اللهم أبطل حرك اللهم أبطل جن العاشق جن الساحر يسكن في الرحم يسكن في الرحم اللهم حل كل عقد السحر كل هذا كل بسم الله بسم الله اللهم رب الناس اذهب البأس رب الناس واشفي الشافي لا شفاء الا شفاء وشفاء لا يغادر سقما اللهم رب الناس اذهب البأس رب الناس واشفي الشافي لا شفاء الا شفاء وشفاء لا يغادر سقما اخرج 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 بس اخرج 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 من الرجل اخرج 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 اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله